في حدا ما شاف هاي المرة اللي بإدلب اللي كانت هي والمهاجر عم بتقول، اجى واحد مهاجر مدري من تركستاني وصارت تقول انت امن العام، انت امن العام، انا سوري. كلكم شفتوه ما يا جماعة؟ القصة وما فيها كله كذب، وكل صفحات الفلول عم تتداول هاي المقطوع، تمام؟ عم تتداول هذا الخبر. فاجت قال اشو؟ قال والله نحن عم نضرب المدري مين. قال هيك كنت شيعي، خد يا ما اكذبيك. هاي القصة وما فيها انه جيت تعمل غسيل اموال. اجيت كانت عم تغسل اموالها بالمطعم اللي كانت فيه هي وجوزها. قام اجى جوزها قال لها تعالي نعمل بروفا، تمام؟ قام قال انا بصورك، وعلى اساس عم تحكي انه على الامن العام، تمام؟ ليش؟ مشان صفحات الفنون تتداولون على صفحاتهم. هني قالوا لها هلا روحي اعملي فنون، روحي اعملي فنطة وصوري لنا، وانه على اساس ضربك. عليه الطلاق ما مد ايده عليها، ها؟ ولا ضربها ولا لقشها ولا حكى معها، بس هي صدتي. اشوف انه مشان بس الفلول يجوا يفرحوا انه والله ها شوفوا القصة وما فيها انه ما في قصة من الاساس، تمام؟ عم اجى وقال لها تعالي نعمل بروفا. طيب سؤال، اشو عرفك برقم جهاز الامن؟ ايش عرفك برقمه؟ من وين جبتي رقمه؟ ومين هذا بدي فاضي يرد عليك؟ إيه بعرف انا كل نهار بعلق انا وجارنا 1000 مرة بدق له لجهاز الامن وما بيرد علي. اللي يروح بيحضرني يرد عليك من اول اتصال، بس هاي كلها فنطة وبرونا بروفا، تمام؟ والما بدي يعلي الما بدي اللي يعبي له لا يعرف مين زنبيله. اللي بدها ما حدا يحكي عليها لا تطلع تروح تعمل غسيل اموال عندنا بإدلب، عرفتي؟ كذبيك ليش كنت شيعي؟ حي الطلاق ما مد ايده علي ولا في تركستاني ابدا، وبالعلامي ما صورته. ها طيب ما زاد ضربك ليش ما صورتيه؟ ومين هذا اللي بجهاز الامن فاضي يدق لك؟ مين؟ والله ما حدا. فلازم هلا بقى ناخذ عمره من الموضوع، تمام؟ العمرة بالموضوع انه هاي، انه اذا شفته لا، العمرة من الموضوع انه لا تصدقوه لا انا، تمام؟ ايش من حدا قال لكم لا تصدقوا، تعالوا عندي انا بحكي لكم القصة الحقيقية. هاي عمرة من الموضوع، تمام؟ واذا العمرة كمان اذا معك رقم جهاز الامن او معك رقم جهاز الامن ما راح يرد عليك، بدك تقول عندهم. هاي كمان عمرة من الموضوع، صاروا عبرتين، تمام؟ ديروا بالكم، لا حدا يعمل معنا غسيل اموال، تكون يعني لا حدا يجي يدخل تشيعوا. اشوف انه سكنر والثاني طب مشاكل، ما في غير ادلب. روح اعملوا مشاكل بحلب خيو، عملوا مشاكل بالشام. سا بدكم تشيعوا.